السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم الدكتور مجدي عبد الرازق، استشاري جهاز هضمي وكبد وحميات. أتشرف بوجودي معكم. موضوعنا النهاردة عن العلاج في واحد سيوة. طبعا احنا عارفين ان واحد سيوة من أهم مناطق العلاج الطبيعي، سواء كانت في مصر أو في الدول العربية، وتعتبر مزار سياحي وعلاجي عالمي. بيتوافد فيه السياح من كل حتة في العالم. ومعروف بأن هو أساسا بيعالج الكثير من الأمراض، زي الأمراض الجلدية وعلى رأسها الصدفية، زي الإكزيما. أيضا بيعالج أمراض المفاصل، زي الخشونة بتاعت المفاصل والعمود الفقري، أيضا الروماتيزم والروماتويد، وأيضا بيعالج النقرس. في الحقيقة كل هذه المعلومات أنا كنت أسمعها، لكن أنا ما كنتش متحمس ليها. لكن بعض المرضى لما بيجوا لي في العيادة بيحكوا لي عن إن هم ليهم تجارب شخصية في العلاج في واحد سيوة. منهم مريضة زارتني في العيادة، وكانت بتعاني من مرض الالتهاب العصبي الليفي، اللي هو الفايبروميالجيا. وكانت هذه المريضة بتاخد مسكنات لآلام الجسم يوميا وفترات شهور أو سنوات. وكانت بتروح لدكاترة مخ وأعصاب ودكاترة روماتيزم، وكان الكل متفق على إن هي عندها التهاب عصبي ليفي، وكانت بتاخد المسكنات، وكانت عايشة تقريبا على المسكنات. وطبعا المسكنات ليها أضرار على معدتها وعلى الكلى. لكن المريضة دي لما جت زارتني في العيادة فاجئتني بأن هي راحت تتعالج في واحد سيوة، وأن هي شفيت تماما من مرض الفايبروميالجيا، وأن جسمها كله ما عادش بيوجعها، وأن هي طبيعية جدا جدا، وبتقوم بالواجبات المنزلية بتاعتها بطريقة طبيعية. مفيش أي وجع في جسمها، وبتتحرك بطريقة طبيعية، وبتروح السوق عادي خالص خالص، وبتمشي بدون أي ألم وبدون أي وجع، والمفاصل بتاعتها ما بتوجعهاش، والعظم بتاعها ما بيوجعهاش. طبعا ده أثار عندي نوع من أنواع الفضول إن أنا أعرف معلومات عن واحد سيوة وطرق العلاج اللي فيها. عرفت إن هي أساسا أولا واحد سيوة دي تبعد عن القاهرة حوالي 830 كيلو متر، وإن العلاج بيبتدي من 15 يونيو إلى 15 سبتمبر، يعني من 15 6 ل 15 9، في فترة الصيف تقريبا. وطبعا عرفت ان هذه الفترة بيحصل فيها نوع من انواع توافد للمرضى من كل انحاء العالم ومن جميع المحافظات في مصر على واحد سيوة للعلاج. هم عندهم حاجة اسمها مرادم، وهي عبارة عن زي حمامات رملية. المريض الأول يعني بياخدوا فكرة عنه، إذا كان عنده قلب أو هبوط في الضغط ما ينفعش يدخل هذه المرادم أو هذه الحمامات الرملية، لأن ممكن يحصل له هبوط في ضغط الدم. أما الشخص اللي هو ما عندوش مشاكل في القلب وما عندوش هبوط في الضغط ممكن يدخل الحمامات الرملية دهيت، وهي عبارة عن حفرة فيها رمل، بيقعد فيها المريض حوالي 10 دقايق أو 15 دقيقة، وبيتجدد الرمل اللي في هذه الحفرة مرة تانية، علشان بيبقى فيها يعني بيعرق المريض جامد. وبعد كده بينتقل هذا المريض إلى خيمة كأنها ساونا بالظبط، بيقعد فيها حوالي نص ساعة يتدفى فيها في البطانية. وبعد كده هو بينتقل فيها بعد كده هو الى الفندق، بيشرب بقى سوائل وعصاير وكده، على اساس ان هي تعوض كمية العرق الكتير اللي هو افرزه. طبعا الفكرة اصلا ان بيحصل نوع من انواع تنشيط للدورة الدموية بتاعته. في نفس الوقت في برضك ملاحات هناك،
عبارة عن مياه غنية بكلوريد الصوديوم. أيضا في عيون كبريتية موجودة في واحد سيوة. طبعا في فنادق، في مزارات سياحية زي معبد وحي آمون اللي موجود في مدينة شالي. ممكن أيضا يعني يحصل نوع من أنواع التنزه ورحلات السفاري وتتفرج هناك على الشروق. أيضا في جزيرة فطناس، دي تعتبر من ضمن الجزر السياحية هناك، وممكن تتفرج فيها على الغروب. المنطقة كلها منطقة سياحية وعلاجية من الدرجة الأولى. طبعا الناس اللي هناك قبائل أمازيغية، هم بيتعلموا اللغة العربية في المدارس، ودي معلومة أنا ما كنتش أعرفها بصراحة. أيضا التكلفة اليومية تقريبا حوالي من 500 جنيه ل 700 جنيه، شاملة الانتقالات والوجبات. أنا شايف إن الموضوع يستحق إن الواحد يعمل له زيارة، وأنا بدعو مراكز البحث العلمي وبدعو كليات العلاج الطبيعي سواء كانت الحكومية أو الخاصة إلى زيارة واحد سيوة. طبعا احنا عارفين ان تركيز الملوحة في المياه اللي هناك عالية جدا، زيها تقريبا زي البحر الميت ويمكن اعلى كمان تركيز الملوحة هناك. فبالتالي قدرة هذه المياه وقدرة هذه الرمال على ان هي تعالج النقرس وخشونة المفاصل وآلام الجسم وأيضا الأوجاع بتاعة الجسم، الموضوع يحتاج بحث ويحتاج دراسة وتجارب الشخصية بتاعة الناس لازم تؤخذ بعين الاعتبار. طبعا أنا بحكم أن أنا طبيب وبحكم على الأمور بطريقة منطقية وبطريقة علمية، فأنا أساسا أنا سمعت من المرضى بتوعي هذا الكلام، وأرجو من العلماء والباحثين سواء كان الكيميائيين أو الأطباء أو الباحثين الفيزيائيين في دراسة هذه الرمال وعمل أبحاث عليها. وفي نفس الوقت بدعو الشركات السياحية وخصوصا السياحة العلاجية لتنشيط السياحة العلاجية زي أوكرانيا وزي بعض الدول الأوروبية اللي بتتميز بالسياحة العلاجية. وفي نفس الوقت زي البحر الميت والأردن بتنشط أيضا السياحة العلاجية بتاعتها وبتعمل دعاية ليها في كل أنحاء العالم. فأرجو الاهتمام بهذه الدعوة، وأرجو من الإخوة اللي راحوا واحد سيوة وتم شفائهم من الأمراض سواء كانت الجلدية أو المفاصل أو آلام الجسم أو أي أمراض أخرى، إن هم يذكروا في التعليقات بتاعتهم على الفيديو تجربتهم الشخصية في العلاج من الأمراض بزيارتهم لواحد سيوة. أشكركم جزيل الشكر، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.